بيقول لك قهرية. انا قلت له قهرية دي تبقى امك، ما ينفعش الا كده. بلاك السماء دوري ولا كورة ولا خرا ولا وجع دماغ، والغوا دي يعني بلاها كورة. هتفضلوا توجعوا في دماغكم ليه؟ ويا كابتن حسين لبيب سيبك من زيزو وديه النادي الاهلي، هيعمل لك ايه زيزو؟ هتديله 100 مليون واحمد دياب قاعد في رابطة الأندية. طب انت هتعمل ايه؟ ده احمد دياب استكتر على نفسه يبقى راجل ولو لمرة ويراعي ربنا ولو لمرة وينفذ القانون. نفذ القانون اسبوع ورجع عمل مرة وقال لك هنشيل ال3 نقاط اللي اتخصموا منه في نهاية الدوري. ليه بمرة ايه؟ قال لك اصل البند 2 الفقرة 62 بتقول لك ان احنا يجوز لنا ان احنا نستخدم القرار، فاحنا قلنا ايه؟ ظروف قهرية. قهرية ايه ومهلبية ايه؟ شوية معرسين دوري يعني ايه؟ اتوبيس رايح استاد القاهرة اما حود ورايح مدينة نصر، لا حد خطفه ولا حد اغتصبه ولا حد اعتدى عليهم ولا حد فجرهم بقنبلة ولا إرهابيين ولا اترموا في النيل ولا يعني حصل لهم سحر ولا شيء. بمنتهى الروح يعني بمنتهى أو بكامل الإرادة غيروا المسار من استاد القاهرة لمدينة نصر وقال لك كذا. طيب خليكوا رجالة بقى، مش نفذت القانون؟ عملت مرة ليه؟ عملت مرة ليه؟ دي يعني حرامي وبلعين لك خرا وساكتين. طيب انت عملت راجل من الاول ليه؟ بعد ما خلاص وقلت الاولمبيه والمهلبيه، جت الاولمبيه قالت لك لا القرار قلنا اوكي وانت نفذت القانون. عملت مرة ليه؟ بس انا نفسي افهم انت عملت مرة ليه؟ ايه السبب؟ ما انت كنت ماشي كويس. والاول مرة بعد ما قتلت احمد رفعت وبعد ما سرقت الفلوس من قطر القروض ومشيت على خطى السيد الوالد وحرامي. وانا مستغرب ازاي انت تبقى حرامي بهذا الشكل ومسخرة بهذا الشكل وتبقى ماسك رابطة الاندية ومسؤول. ولا والادهى بقى ان انت في مجلس النواب المصري. يعني الفرخ شبانة في مجلس الشيوخ وانت في مجلس النواب. انا طبعا ما اقدرش اقول اي حاجة وحشة على باقي اعضاء النواب والشيوخ، انا ما اعرفهمش اصلا، فانا ما اقدرش اغلط فيهم. بس انا عايز افهم الى متى يا شوية معرصين سيستمر هذا التعريس العلني؟ نفسي اشوف فيكم راجل في بطاقة. ايه اللي حصل؟ انا عايز اعرف ايه اللي حصل. فنست ليه؟ عملت مرة ليه؟ ما انت كنت ماشي كويس. التحفت بثوب الرجولة وارتديت ثوب الرجولة وعملت فيها راجل. بعد كده جيت تقول لي قارية ومقلبية وبتاع. قارية ايه بقى؟ يعني ايه ما مغزى؟ ايه القارية اللي حصلت في الحدوت عشان اكون فاهم؟ هو ايه كلام في العباطة وخلاص؟ يعني انتوا بتستهبلوا؟ استرجلوا مرة، خلوكوا رجالة. هدد بالانسحاب ولا يقدر ينسحب. انت كده بقى هتخلي بص اي حد يتجبر عليك وشوف انت هتعمل ايه. وانا بقول بقى للبيب احنا مش عايزين زيزو، بس احنا عايزينك تسترجل كده تبقى راجل وتروح المحكمة الرياضية تجيب حق نادي الزمالك. تروح للشمس البرنس الشمس المحترم تحط ايدك في ايده وتروح تجيبوا حق نادي الزمالك من المحكمة الرياضية. مصر سيبك بقى ولا انضباط ولا مهلبية ولا ملوخية، معروفة. يعني ايه؟ لعن الله قوما ضاع الحق بينهم. انت في مصر مش هتجيب حق. الله يرحمه بقى واحسن اليه الراجل بتاع الانضباط اللي مات ده، مش فاكر اسمه. يعني ربنا بقى يعني هو دلوقتي بتشوى. عملت راجل ونفذت اللائحة وقلنا تمام يا بيب بتاعها مصر. وابو ريده وعهد ابو ريده وجاي ينظف وديابله اول مره بعد ما قتل رفعت وسرق الفلوس من القطر ومطلوب في قطر وبتاع، لاول مره يعمل حاجه صح.
جاي يقول لك ايه والاهلي يتحمل الفلوس كامله، الرابطه لن تتحملها. طب ما تتحملها يا دياب، ما تتحملها، ما هو تعريص بتعريض يعني، دي اللي انت عملت فيها راجل قوي، ما تتحملها. 3 نقاط اللي تخصمهم بأمارة يعني، رغم كل ده وعايز برضه تدي الدوري للاهلي. يخرب بيتكوا، ده انتوا جبابره، انتوا مليتكوا ايه؟ انا نفسي افهم مليتكوا ايه؟ انتوا جبابره، هو في ايه؟ عشان بقى الاهلاويه يناموا مبسوطين. والجماهير تبقى تمام ومية مية، نشيل ال3 نقاط، نقسم البلد نصين. هو يا ابني في العدل في نقسم البلد نصين؟ العدل يا اسود يا ابيض، مفيش فيه رمادي، القانون مفيش فيه رمادي. القهرية ده عند امك، مفيش قهرية، او القهرية دي تبقى امك، ايهما تختار، عند امك تبقى امك، ايهما تختار. انما اللي بيحصل ده بالشكل ده بلا امها كوره، ده انت شويه ولاد وسخه اصلا متلمين على الكره المصريه، ما اعرف منين ده. يعني انا نفسي افهم. توسمنا خيرا في المحترم المهندس ابو ريده انه هيجي هينظف الكره المصريه، والكره المصريه ستنعم. واول ما قال لك اتحاد الكوره قال لك بتاع، والرابطه قالت لك اوكي ونفذوا القرار واللوائح، قلنا مصر ستشهد عصر جديد من كذا. انا طلع لكم والله من الفلين، انا كنت ممدد اصلا على السرير. قلنا مصر ستشهد عصر جديد من اللي كذا، انما واضح ان ملهاش حل. وصمة عار كبرى في تاريخ الكرة المصرية ان يبقى دياب ده الحرامي ده، اللي سارق فلوس قطر ده، اللي مطلوب في قطر ده في قضية قروض، هو المتحكم والامر والناهي. ما هو يا جماعة الراجل النظيف نظيف، الراجل النظيف لا يرضى بالسرقة ولا بالحرام ولا بشيء، النظيف نظيف. انا عايز افهم حاجة، انت ارتضيت على نفسك كده ليه يا مصر الفتية المحترمة العافية القوية المهلبية؟ اللي انت ازاي ترتضى على نفسك ان يبقى احمد دياب؟ ما هم هددوه بعد كل ده، قالوا له احنا هنروح القضاء الاداري عشان نسحب منك الثقة، لان انت يعني لا، رابطة الاندية غير زي صلاحية، زي الاولمبيه كده ما بنقول غير ذي صلاحيه. اصلا وجود رابطه الانديه من غير انتخاب لا يجوز. خاف هيهلب منين؟ ما يعرفش يعيش من غير تقليب. ما تقنعنيش انه ماسك الرابطه دي لله يعني وللوطن. ما صدقنا خلصنا من عاهر حسين. انما يا جماعه الاشكال مش ده اللي قتل احمد رفعت سكتهم وقال لك الحق، والنائب العام ورئيسنا المحترم، وانا طبعا سيساوي كبير والكل يعلم هذا، طالب بسرعه الاجراءات القانونيه في قضيه احمد رفعت. وطلع وزير الرياضه قال لك وانبثقت لجنه تحقيق من مش عارف منين، لجنه من جوه لجنه من جوه لجنه من جوه لجنه. الكلام ده من سنه، من 3-4 سنين مثلا، ساعه احمد رفعت ما مات، ولغايه دلوقتي ما حدش يعرف. ضاع احمد رفعت وضاع حق احمد رفعت، والسبب في موت احمد رفعت شوبير ودياب ودعبس. فين شوبير بيتمتع زي الفل في قناه النادي الاهلي، فين دعبس بينعم في النادي بتاعه اللي هو مالكه، فين دياب بيهلب كالعاده. يا جماعه مش كده، يا جماعه مش كده. البلد ده هتمشي. طب بصوا، استحلفكم بالله لكل الناس المحترمه اللي عايزه تستنشق جو العداله، عايزه تصحى من النوم على عدل وعلى نظافه، سيبكم البلد دي، امشوا. اللي يعرف يمشي. روحوا موزمبيق، تروحوا اثيوبيا، تروحوا تنزانيا، روحوا في اي خراره، بس سيبكم البلد دي. اذا كان البلد دي فيها دياب هو الامر الناهي في مقادير الكره المصريه في مصر، انت معتقد تبقى الدنيا ازاي؟ ولبيب
ومجلسه المحترم الموقر بيقاتل علشان يدفع لزيزو 100 مليون. هتعمل ايه بزيزو؟ هتعمل ايه بال100 مليون؟ هتعمل ايه بال100 مليون؟ زيزو هيجيب لك الدوري في وجود احمد دياب؟ دي لائحه واضحه وصريحه وبتقول لك خصم 3 نقاط اخر السنه ويعتبر مهزوم 3-0. قال لك لا احنا سنكتفي باعتباره مهزوم 3-0 وبالفلوس اللي عليه احنا الرابطه مش هتدفعها ولا لو النبي. طب ما تدفعها انت كمان يا دياب، ما تدفع الفلوس اللي هو الربع مليار دوت اللي هو هيبقوا 5 مليون دولار الغرامه اللي على النادي. ما تدفعها انت كمان بالمره يا راجل. شلت 3 نقاط منه وادفعها انت كمان بالمره. الاهلاويه هيهيصوا هيعيدوا انتصار فظيع للخطيب كالعاده، سرقه ونهب وحرام كالعاده. هو ايه الجديد بقى؟ والمشجعين بتنعم في الحرام غرقان. بصوا اهم حاجه نكسب. مش فيلم اتناك بتاعهم جيمي القرني ده، هم اللي قالوا انا ما اعرفوش اصلا. اقسم بالله ما اعرف حتى شكله ايه ولا اعرف اسمه. انا اعرف ان اسمه جمال حاجه جيمي. مش هو ده اللي ماسك الدنيا واللي جانه بتاع؟ طيب اتظبطوا. انت يا دولة مش تعرفي ان الخطيب ده رئيس النادي الاهلي، والنادي الاهلي هو معقل الاخوان في مصر، والاخوان دي كذا. في ذكر في مصر يقدر يحاكم الخطيب او يبحث في موضوع النادي الاهلي ده؟ بيدعم ابو تريكة الارهابي. انا مش يعني مش بتكلم في العباطه، يعني هو شيء بالشيء يذكر. انا بقول لكم يعني انتم معتقدين ان الدوري بالطريقه ده هيكمل؟ طب دلوقتي بيراميدز زعل من القرار وقال لك انا مش هلعب ماتش 12. سيرتدي دياب ثوب الرجوله، لو مش عارف يلبسه اصلا، عمره ما عرف يلبسه. سيرتدي ثوب الرجوله ويقول له هتتوقع عليك العقوبات وهتنزل درجه رابعه لو انسحبت من الدوري. ولو انسحبت من الماتش هتعتبر مهزوم 3-0 واتخصم منك 3 نقاط اخر السنه. ليه؟ ما هيقول له ما تخيلناش بقى القهريه مع الاهلي، ما فيش قهريه تاني، هي خلصت، كان فيه وخلص. هيقول كده للشمس كان فيه وخلص. لا انتوا بصوا، كلام الكتير لن يجدي نفعا. اللي يعرف يسيب البلد عندكم ويهج، يخرج بس بره الحدود ويعيش بقى في نظافة، اتعب وادفع الدم بس هتشوف عدل. هتشوف عدل، ستتنفس عدل. انما اللي بالمنظر ده لا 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 لا. وعموما طالما الوضع عندكم بالشكل ده، اقسم بايمانات الله احاسب على هذا اليمين بحق الساعة الفاضلة اللي احنا فيها. من هذه اللحظة امريكاني وافتخر، امريكاني وافتخر. طالما عندكم احمد دياب وامثاله وداخل مجلس نواب بيعمل ايه؟ ده حرام، ده حرام يا سيادة الرئيس السيسي. احمد دياب حرامي مطلوب في قطر في قضية قروض. احمد دياب حضرتك اللي منفذش اللائحة والقانون اللي طيب انا نفسي بقى يعني يتكاتف الزمالك مع بيراميدز ويروحوا المحكمة الرياضية وبسرعة بسرعة في هذا الامر ويعملوا فايل كبير. انت عارفين انا من امتى بطالب، ويمكن اخرهم ميدو، قلت له اعمل فايل واطلع على اي مكان تعرف تجيب فيه مش حق الزمالك، حق مصر. طالما الاهلي مستولى على الدنيا كده، روح هات حق مصر وقول لهم في معرس كبير خصم 3 نقاط اخر السنة ورجع في قراره بقى حنفي. ليه؟ علشان الخطيب لازم يكسب، الخطيب ما ينفعش يخسر. البلد مش هتنام. ليه؟ عشان ابو حسام وابو ناصر والدنيا والمهلبية وبتاع وكله غسيل اموال ودنيا وبتاع. بصوا هيصة ورايح السعودية يعتمر. يا عم الله يصلح حاله.
السعودية هذه البلد الكريمة، يعني قبلة الإسلام، يعني عشان تروحها تبقى خالص وتبقى طاهر، انما انت رايحها وانت ظالم وهترجع منها ظالم ومتجبرين وبتاع. وهو العظمة لله يا ابني، افهم العظمة لله، وسيبك بقى من حركات أضاري انا رايح فرنسا كمامات توط تعمل كل ده أونطة، وكل ده الشعب فاهمه كويس أوي. احنا بس بنقول لك يا بلد، يا بلد، شباب البلد ورجالة البلد ونسوانها كمان لو يقدروا، اخرجوا بره البلد دي عشان تنعموا بالعدالة. ومن هذه اللحظة أمريكاني وأفتخر، أمريكاني وأفتخر، أمريكاني وأفتخر. يلا.